ومن الفوائد بيان حال البشر وأنهم ضعفاء يريدون المطر، وإذا نزل المطر إذا بهم في حال المطر غير حالهم قبل نزول المطر. كيف؟ النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما استسقى كما في حديث عائشة في سنن أبي داود أنه صلى الله عليه وآله وسلم لما استسقى سالت السيول فأسرع الناس إلى الكن، يعني يذهبون لكي يستتروا من المطر، فسارع الناس إلى الكن، فضحك النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى بدت نواجذه ثم قال: أشهد أن الله على كل شيء قدير وأني عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه.